شرف صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس مجلس الوزراء حفظه الله حفل زواج حفيد معالي الشيخ سلمان بن عبد الله بن حمد آل خليفة رئيس جهاز المساحة والتسجيل العقاري الشيخ سلمان بن خالد بن سلمان آل خليفة، حيث قدم صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء التبريكات إلى معالي الشيخ سلمان بن عبد الله آل خليفة بزواج حفيده الشيخ سلمان بن خالد بن سلمان، متمنيا سموه له حياة زوجية سعيدة. وقد رافق صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء إلى حفل الزواج معالي الشيخ سلمان بن خليفة الخليفة وزير المالية والاقتصاد الوطني، والذي حضره عدد من أصحاب السمو والمعالي والسعادة من أفراد العائلة المالكة الكريمة والمسؤولين. من جانبه رفع معالي الشيخ سلمان بن عبد الله الخليفة إلى صاحب السمو الملكي ولي العهد رئيس مجلس الوزراء أسمى آيات الشكر والتقدير والامتنان على تشريف سموه لحفل زواج حفيده، وعلى تهاني سموه وما أبداه من مشاعر نبيلة بهذه المناسبة السعيدة.